مساء الخير. أه... تجربة صعبة إني أوقف هيك وأحكي بموضوع كتير حساس، بس بدي أقول لكم اسمي ماجي بوغصن، عمري سنة على القد، من سنة لهلأ. تجربة صارت معي قاسية، بتوجع، بتخوف، فيها إيمان، فيها صبر، وفيها سعادة وحياة جديدة كمان. قصة بتقول مرقت بتجارب كتير، بس هيدي أقسى تجربة أنا قطعت فيها بحياتي. أي شخص بيقطع فيها رح تكون كتير قاسية. من 5 سنين عم صور وعم بشتغل وعايشة حياتي طبيعي، بصير عندي وجع راس. صرت اخذ أدوية أول فترة، تاني فترة صار يقوى. حسيت في شي غلط، رحت عند الحكيم، قال لي لازم نعمل MRI صورة حتى نشوف بركي عندي سينوزيت، جيوب الأنفية. عملنا الصورة، رحت عند الحكيم، قال لي ما في جيوب أنفية. قلت له خير تحت. قال لي بس في شي تاني. قلت له شو؟ قال لي في ورم بالراس. قلت له ورم؟ تيومر؟ صدمت. خليت على البيت 24 ساعة، ما خبرت حدا، لا جوزي لا أهلي. كانت شوك كبيرة بالنسبة لإلي. لازم تابعت. كملت حياتي عم صور، وبلشت صور كوميدي. شوفوا المفارقة، أنا عم صور كوميدي وبقمة السعادة والضحك والسوشيال ميديا، بس أنا من جوا خايفة، في جسم غريب يمكن يقضي علي، يمكن ياخد لي حياتي. ما كنت بعرف. صليت كتير، بلشنا نتابع. كل 4 أشهر أعمل صورة. قال لي الحكيم يمكن يكون تشوه من الولادة، ما في حياة، ما في روح، ما يكبر. بلش يكبر. سافرت بسفرة على أمريكا، انعرضت على دكاترة، قالوا لي فوراً بده عملية. العملية خطرة وصعبة بس لازم ينقام، خطر على حياتك. خفت، وأنا بوثق بالطب بلبنان. رجعت لحكيمي، قال لي فينا ننطر شوي. نطرنا، كل 6 أشهر كنا نعمل صورة. عم يكبر شوي عم يكبر. فت بمرحلة الخطر. قال لي الحكيم لازم نعمل عملية. عملت شوك تاني. شو عملية؟ عملية كبيرة، يمكن أنا بوت فيها. قال لي ما عنا حل، إذا كبر أكتر ما بيعود فينا نعمل عملية، ممكن يأثر على حياتي، فالريسك العملية أخف بكتير. قلت له حكيم رح موت؟ قال لي لا، أنا عامل كتير عمليات أصعب وما صار معي أي أكسيدان. اتكال على الله. قلت له طبعاً اتكال على الله. قلت له شو بده يصير فيي؟ قال لي مجبورين، إنه بس بده ينقص الراس، بده ينقص العضل كله، الوجه كله، هيدي الميلة بده يقشط، ما في عضل يحمل، التم، العين، الخد. قلت له بيرجع؟ قال لي بيرجع، بده وقت، بس كل شيء في مخاطرة إنه وجهي يرجع أو لا. جيت على البيت، طلعت على المراية، لقيت حالي كتير حلوة. أحلى مرة بشوف حالي. قلت أنا كيف كنت دايماً فكر إنه أو كون بعمل منخاري بصير أصغر أحلى، أو كون بعمل فيلر برفع خدي أكتر، أو كون بقوي البوتوكس، أو كون حواجبي بعمل لهم تاتو. حسيت إنه عن جد الإنسان ما بيعرف قيمة اللي عنده إلا ما يفقده. أشخاص، عائلة، أصدقاء، نعمة، نحن كلنا عايشين بنعم ما منعرف قيمتها أبداً. نعمة الصحة، نعمة الحياة، نعمة الله شو عاطينا، ما حدا فينا بيشبه التاني. كل واحد عنده شكل، الناصح، الضعيف، الطويل، القصير، الأشقر، الأسمر، العيون زرق، العيون سود، بس كلنا حلوين، كلنا مثل القمار. أنا حلوة إيه،
قلت له يا رب ما تفقدني وجهي. بس الأهم إني أنا قررت ما أبكي. الأهم إني أقوم منها بالسلامة. بس ما كنت مقتنعة، كنت خايفة وما كنت مقتنعة وما كنت محضرة، ما كنت ردي. ما بدي ما بصلي، بس حس إنه أنا يا رب ما بدي. قبل العملية بيوم صليت كتير، قلت له دخيلك يا رب، يا ريت إذا بتحبني يا ريت قبل نص ساعة من العملية يلغيها الحكيم، يقول أنا لغيت العملية، أنا ماني ردي.